السلام عليكم. واش راكم صافا؟ الصحه لاباس؟ ان شاء الله تكونوا بخير يا ربي. خياتي جيتكم بوصفه ما شاء الله، وصفه يعني ضربه بضربه يا البنات. اللي وجعوا صدره، اللي يسعل، اللي صدره مجرح، اللي يسعل ومش قادر، البنات هذه الوصفه تقوي المناعه، فهمتوني؟ وتقوي المناعه. واش عندنا البنات؟ عندنا عرق الصنوبر، عندنا زيت الذرة الأصلية، زيت الذرة الأصلية، عندنا السكر قلاص، عندنا زيت الزيتون. شوفوا ما عندي ما نحكي لكم عليها، ما عندي ما نعبر لكم عليها، باسكو هذه حاجة مجربة. وقولوا قالتها بسمة. اللي عنده السعلة بزاف راهي ضربة بضربة يا البنات للسعلة، باسكو هاد الايامات رانا في الموسم تاع لا غريب، راهو داير حالة. الناس كتشوفي لوبيتال معمرين، تروحي وين تروحي تسيبي المرضى مساكن. السعلة والدواء والتشكيك والدنيا نقصت المناعة تاعهم برك، ما براو ما والو. باسكو شحال هنا عندي انايا، شحال واحد ما كاش تيبر، غير مساكن غير يواسيو خلاص. طيب واش عندنا هنايا؟ عندنا بغيت فاط عليك الصنوبر، هاني رحيتها، هايديك هاني رحيتو. مغرفه صغيره تاع قهوه عليك الصنوبر، ما تكتروش بزاف، مغرفه واحده. مغرفه راكم تشوفوا بعينكم كيفاش رحيتو في الرحيوه. ها مغرفه عليك الصنوبر تاع قهوه. نروحو نزيدو السكر كلاص. هذه تجربوها لوليداتكم اللي ما بالسعلة، تمتم يريح باذن الله يريح. هاكا مغرفه تاع السكر كلاص. زيدو زيت زيتونه، بسم الله. هاكا زيت زيتونه تري عود مليحه. نزيدو بغرفه ماشي بومبي نتاع زيت الضرب. بسم الله ما شاء الله، هايل هايل هايل. هو الصح قاصح بصح تبراي منه. ها شوفي ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. شوفي هكا ونخلطوها مليح مليح. خياتي شوفوا شوفي. نزيد شويه سكر كلاص، خاصو شويه سكر كلاص. نحبو شويه يجي ثقيل شويه باش يتكل باش ياكلوه. شويه سكر كلاص هذا. كي تجي ترقدي كلي بغرفه الصباح كي تنوضي بغرفه عريقه. شوف شوف شوف. باسكو هذه تعالجها يما تخدمها، اللي تشوفو يسعل ديرها له ويريح منها. شوف شوف ها يا البنات، شرب يجيب الشفاء جميع المؤمنين. وجربوا وشنو فيه شويه ريحه قاصحه بصح واش عليه يحبس السعله، راهي ضربه للسعله.
بسم الله. هاي البنات، بقوا على خير وجربوه. شوفوا وشنو قلت لكم، غير فتح القهوه، بعد صنوبر بغير فتح القهوه مرحيه.